بسم الله الرحمن الرحيم. النهاردة بإذن رب العالمين هنشتغل في القطيفة. القطعة ديت ضب مفتاح دي راحت عند واحد رفة قالك القطيفة ما بتترفيش. فالموضوع ده استفزني فحبيت ان انا اعمل اوريكم شغل القطيفة بيبقى عامل ازاي. القطيفة بتتعمل بحاجتين، يا اما بتتاخد راس في راس كده الجنبين، يا اما بيتركب حتة عشان نظبط التضليعة بتاعتها. ما بتتقامش وتتلحم، يعني ما فيهاش نسيج، ما ينفعش تطلع من القطيفة خيط. فهي يا اما كده يا اما كده، تيجي في صورة مزع، تيجي في صورة ضب مفتاح، تيجي في صورة حرق يتركب لها يا اما حتة يا اما تتاخد راس في راس. طبعا دي ضب مفتاح صغيرة، فانا لو ركبت لها حتة هتبقى شكلها كده معلمة، هتبقى شكلها بايخ اوي، هي ايه في ظهر البنطلون. فانا دلوقتي هاخدها راس في راس كده وايه وابدا ارفيها. تابعوني لغاية آخر الفيديو علشان نشوف هيبقى شكلها عامل ازاي. هنبدأ مع بعضنا نسمي الله. بسم الله الرحمن الرحيم. إبرتنا نمرة 11 وضمناها هي فتلة سودا، وعملنا العقدة بتاعتنا ونبدأ ندخل. هنبدأ نسرجها كده ايه بالعدل بتاعها. أنا مش هاخد الجنب الطول، هاخد الجنب العرض الأول عشان أظبط التضليعات ديت تبقى كلها زي بعضيها. بدخل الإبرة كده واخد التضليعة اللي هي السليمة أول واحدة كده اهو، وبعد كده هاخد بقى تضليعة أضمهم على بعض. أدي واحدة اهي، وادي التانية اهي، كل واحدة واخدة ايه فتلة قصادها. زي ما هنا باخد اللي هنا بروح على اللي قصادها نفس اللي، بحس ان هما في الاخر لما اضم يجوا ايه كلهم على بعضهم نفس الرسمة. اهي ايه اللي قصادها ايه، وبمسك في السليم، ممسكش في حاجة ضعيفة علشان ما اجي اشد ما تفكش مني. تمام كده اهو، عشان كل ده ايه هروح شادد انا في الاخر الفتلة اضمهم كلهم على بعضهم كده. انا خدت التضليعات كلها قصاد بعض بالظبط. هنبدأ ايه اشد الفتلة كده حاجة بسيطة بحيث ان هما يضموا على بعضهم. سن الإبرة كده ندخل الخيط كده، نسحب بالراحة بالراحة، تطلع هي بتلم على بعض. تمام كده، يبقى ده الجنب اللي هو الناحية دي. هنعمل ايه بقى؟ هعمل ممكن اسرج الجنب ده الاخر كله في نفس التوقيت، او اعمل ده الاول اطبقه وبعد كده ابقى اسرج ده، يا اما كده يا اما كده. انا هسرج ده دلوقتي علشان اطبقه كله مع بعضه مرة واحدة. هنبدأ ايه الجنب ده اهو كده تطليعة قصاد بعضيها بالظبط. هنا هيبقى هنبدأ اهو في الجنب التاني كده تطليعة قصاد التطليعة اهي. هناخدهم كده ايه راس في راس، راس في راس، يعني ايه؟ يعني من تحت لتحت كده بضمها على بعضيهم كده بالشكل كده. باخد من تحت كده، ما باخدش من فوق فتلة وفتلة، بنزل كده اخدها من تحت لفوق بحيث ان انا المهم على بعض كده. انا هعيد عليها دور تاني كمان عشان تبقى ايه ثابتة. انا كده بعملها زي ما نقول تثبيت كده كروكي يشبه للسراجة، بس مش هعملها زي السراجة بتاعت الجنب اللي هناك علشان هي مش مستحملة ان انا اضايق. هي كده اصلا هي بتضم على بعضيها بالطريقة دي كده. باخد من تحت جامد، يعني باخد يعني حتة كبيرة بحيث ان يبقى فيها متانة، ببعد عن الحرف علشان ما تبقاش ايه ضعيفة فتتقطع مع اللبس. زي ما حضراتكم كده شايفين ايه الجنب ده اللي هو الطول اتعمل بشكل ان هو كأنه مش بقى كأنه مكانش فيه نقط. تمام كده، هرجع بقى تاني عليه تاني. الدور التاني ده الدور اللي هو التثبيت بقى. دلوقتي بقى اهو هبدأ ارجع عليه بالشكل ده على ضيق بقى. اللي انا عملته على واسع برجع بقى على ضيق. معلش حتى لو الفيديو ده يعني طول شوية يعني القطيفة من الحاجات اللي ايه معلش نستحمل شوية عشان شغلها بيبقى مقرف شوية. ولو انا شغال بسرعة فمعلش برضو كده ايه علشان ما اطولش عليكم الفيديو، وفي نفس الوقت علشان
انا ايديا واخدة عليه. احنا ماشيين اهو، الجنب ده كله بيلم معانا اهو. تمام كده اهو. زي ما عودتكم طبعا لازم اي حاجة جديدة احس ان هي مفيدة ليكم بحب ان انا انزلها ايه اول باول. في نفس الوقت بتخش في نطاق التعليم برضو. ما بحاولش ان انا انسى الهدف من القناة ان هي التعليم. انا عايز الكل يتعلم ويبقى عنده الملكة بتاعت الايه الرفي، او ان هي تصليح الحاجات في البيت. تمام. انا كده خدت الجنب ده كله اهو اللي هو الطول. هنبدأ بقى نشتغل الايه الجزء بتاع العرض. ممكن اسيب الفتلة دي بقى خالص بس مش هقطعها، وهلضم فتلة جديدة وهبدأ من اليمين للشمال عشان ما ابدأش من الشمال لليمين. لضمت الإبرة اهي ودخلتها من جوه ومعقودة اهي، انا شادد. هبدأ بقى ايه اضم السراجة اللي انا سرجتها في الاول على كده. اهم شيء نحافظ على التضليعة تبقى كل واحدة قصاد التانية بالظبط، كل واحدة قصاد التانية بالظبط اهي، بيقفلوا قصاد بعضيهم يبقى الايه التضليعة حاجة واحدة. ان شاء الله رب العالمين لما يبقى فيه حاجة قطيفة ممكن ان انا اركب لها حتة، هوريكوا ازاي هقطع الحتة وازاي نسرجها ونركبها، وهوريكوا ازاي ان احنا نظبطهم كده على بعض بالعدد، ما يبقاش في واحدة يعني ايه ازل من واحدة، بحيث ان تبقى في الاخر الحتة داير داير كاملة متكاملة ما فيهاش اي نقص. اتعمل اهو الجنب ومشينا كله. الحمد لله رب العالمين. القطيفة بتتعمل مش ما بتتعملش. اهم شي بس ايه دعواتكم ليا علشان ربنا سبحانه وتعالى يبارك لنا في الايه في صناعتنا وفي الشغل بتاعنا. انا كده جيت عند الزاوية عند الفتلة ايه بتاعت الجنب ده. هنا الزاوية بتاعتنا اهي همشي فيها بس فتلتين كده زي ايه اضمهم على بعض عشان ما يفكوش. يبقى جيت من اليمين للشمال وجيت من الشمال لليمين لميتهم مع بعضيهم اهو. لو موجود عندكم في البيت اي حاجة لطيفة كده ولا حاجة تقدروا ان انتوا ايه تعملوها بكل سهولة. لكن ان الواحد يروح عند حد يقوله ما عملهاش ويجيله احباط. دي حاجة اللطيفة دي من القماشات الغالية برضو، الواحد يحزن عليها لو اتقطعت وما اتعملتش. خلاص كده حضراتكم انا ايه خلصت القطع بتاعي. زي ما احنا شايفين هو بالشكل ده. هدوس عليه مكوة برضو زي ما احنا متعودنا عشان نفرد الشغل بتاعنا واوريكم الشكل عامل ازاي. انا دوست على القطع اهو مكوة زي ما حضراتكم شايفين. طلع بالشكل ده خيال بسيط قوي، تطلعات مظبوطة ماشية كل واحدة مع اختها هيت بالطول. العرض ما خدناش منه كتير، دوسنا عليه مكوة طلع بالشكل ده واترفع البنطلون ويتلبس ويبقى 10/10 وتمام التمام. متنسونوش بقى في اللايك والشير والسبسكرايب عشان يوصل لكم كل حاجة أنا بعملها. متشكر جدا على حسن استماعكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.